السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان الصحيحة ديالكم تكون مزيانه. صراحة دي اول مرة غادي نهضر مع الكاميرا، واول مرة غادي نحط واحد ال post اللي qui me tient à cœur، اللي من شحال هادي وانا باغي ندير هاد la vidéo باش نهضر مع الناس اللي متبعين لي والناس اللي عزيز عليهم. بزاف ديال الناس تيقولوا لي: علاش غبرتي؟ علاش ما بقيتيش كتحط في انستغرام؟ علاش ما زعما كتحطش les stories؟ ما كتحطش شنو كدير في نهارك؟ اليوم جيت نقول لكم علاش. في 2019 بديت واحد la formation في واحد l'école اللي سميتها CFPNC Flight Academy. هاد l'école كدير la formation ديال les pilotes de ligne، وكما كيعرفوا الناس كنت شحال هادي steward، خدمت في les compagnies، بزاف les compagnies، اتحاد ايرويز، Royal Maroc، وكان عندي ديما واحد الحلم انني نكون pilote، واخا كانت تبان لي صعيبة شويه. كنت نقول زعما واش نقدر عليها، ما نقدرش عليها، ولكن غمضت عيني وتلاحيت في الماء كما تنقولوا، ومشيت بديت تنقرا. c'était pas facile، صعيب بزاف شويه، ماشي صعيبة بزاف ولكن صعيبة القرايه، يعني خصك تعطيها وقتك كامل. وحاولت نجيري ما بين les tournages، ما بين الخدمه، ما بين la famille وما بين القرايه، والحمد لله الامور غادا مزيان. قريب ان شاء الله نكمل la formation. واليوم جيت نبارطاجي معكم هادشي، ماشي باش نقول لكم باش نعيق عليكم بين قوسين ولا شي حاجه، حاشا لله، ولكن بغيت نعطيكم واحد ال positive energy وبغيت نعطيكم واحد الحماس باش ندخل لكم في راسكم وتقولوا نتوما مع راسكم انه واخا توصل لواحد l'âge اللي وصلتي ليه تقدر تحقق الاحلام ديالك. انا اليوم عندي 34 عام، اليوم عيد ميلاد ديالي ديال 34 سنه، وواخا هكاك بديت formation جديده، نقدر نبدا carrière جديده، لما لا؟ ولكن الحاجة اللي كتطلب هي انك تفيق الصباح وتقول عندي حلم غنحققه، وغادي تحققه. بغيتكم تبقاو متبعيني في انستغرام. انا غنوريكم بعدا الفيديوهات اللي غتشوفوا دابا ديال بعض les vols اللي كنت ندير ومع تبارك الله الشباب اللي معنا ومدرسه، الحمد لله، زعما les meilleurs instructeurs اللي كاينين في المغرب، كانوا في l'armée وعندهم واحد ال bagage كبير بزاف، donc كيحاولوا ما امكن يعطوك le max باش تكون احسن pilote. وبغيتكم تقولوا في راسكم ان الا بغيتي شي حاجة توصل لها غادي توصل لها. وبغيتكم تبقاو متبعيني كما قلت لكم في انستغرام، غادي نبقى نحط لكم les stories يوميا ديال l'école، comment ça se passe، les vols كيفاش كنديرهم، باش نعطيكم شوية ديال ال positivité، لان ولينا في واحد الزمن غير ديال الاخبار اللي ما زويناش. نعطيكم شي حاجة اللي ان شاء الله الا قبلتوا عليا شي حاجة زوينه. و pourquoi pas اللي بغى يدير هاد la formation، اللي الحلم ديالو، سواء انت ولا انت عندك حلم انك تكوني pilote ولا انك تكون pilote، خاصك tu dois foncer. الفلوس ربي كيجيبهم، الوقت خصك تعطي وقتك، وربي تيقول لك جري اعبدي وانا نعينك كما كانوا كيقولوا جدودنا. donc خاصك تجري وتنوض وتقاتل ودير مجهود، وتنوعدك ان ربي غادي يجيب التيسير وانك غتحقق الاحلام ديالك. donc بقاو متبعيني، انا راه ما غابرش، انا موجود، انا كاين. وان شاء الله كاينين حتى اعمال غادي تكون جديده، وكنحاول نجيري ما بين الفن وهاد الدراسة هذه اللي الحمد لله زعما ليا الشرف انني نديرها. donc بقاو متبعيني، وان شاء الله اي واحد عنده شي سؤال، اي واحد بغى شي حاجه، مرحبا، انا نجاوب على الاسئلة ديالكم كامله. ونتمناو ديما نكونوا حسن الظن ديالكم، وبقاو زعما ديما نتوما هما السند ديالنا، الله يخليكم لينا، ونتلاقاو ان شاء الله قريبا. السلام عليكم.